حاتم، وينه ابو حاتم؟ وبقيت كل يوم اكله بايدي. اكلي مين؟ الصرصة. بحب الخليل يا حب. بحب الخليل يا حب. الخليل. والله تحيات لكل شعب الخليل، بحبكم انا كثير. الاسم. احكوا اسمك. محمد ابو داود ابو سنينه. طيب، العمر؟ 20. 20. العمل؟ 20. ايش بتشتغل الشغل؟ شو كيف زي ايش؟ شغلك، ايش شغلك؟ بسترزق. بسترزق، منيحة برضه. الجوع يا اكل، متت من الجوع. بعد ما تاكلين تمن. متت من الجوع يا اكل، يا اكل، متت من الجوع. ايه بعد ما تاكلين تمن، بس تاكلين سلطة وفاكهة. ايقافي انجد والله حبيبي. ويخي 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 ويخي، بدك توقفني بس بأي مخفر please. اه والله يرحم جدك، كان يسخن السلطة وياكلها. سيكا قرر انه بده يتجوز أربعة. أربعة. أربعة، أربعة. قول لي شو مواصف. يكون الموزة زيك يا حب. ييه، سخمان. عنا بيبو، إجا عنا بيبو، وإجا عنا بيبو، إجا عنا بيبو، وإجا عنا بيبو.